2020 كانوا بزاف ديال الحوايج عشناهم فيها، خصوصا حوايج اللي الله يخليك. علاش كتزرب؟ علاش كتزرب؟ علاش واش قلت لك دير انا هذه الموسيقى؟ راه ما كانوش غير الحوايج الخايبين، كانوا حتى الحوايج زوينين، خصوصا عند المغاربة. وال 15 اليوم الاخرى اول حاجة كانت هو ان الولايات المتحدة الامريكية كتعترف ان الصحراء مغربية. زقرنا يماهم واحد الزيره ما نقولش لكم كلهم. امريكان مولات البالون كتعترف بالصحراء مغربية وكترجع الجميل اللي هو ان المغرب اول بلد اعترف بالاستقلال ديالها سنة 1777، وبالتالي الولايات المتحدة الامريكية كترجع الكريدي اللي عليها وكتقول باللي الصحراء مغربية، يعني مغربية الصحراء. خطأ. أول دولة تعترف في المنطقة بالولايات المتحدة الأمريكية الجزائر. وسمعتوا شنو قال؟ اش كاين شي غلط في التاريخ ولا زورت؟ شكون اللي زور التاريخ؟ شكون اللي زور التاريخ؟ شكون؟ Your country was the first to recognize the United States. اي هذا راه كان رئيس ديال الميريكان، ولكن انا عارفهم شنو غادي يقولوا. غادي يقول لك هذا راه مات ومات شحال هذه، ما بقاش رئيس. The first nation to recognize my country was Morocco. اي اوباما اي، ولكن راه اوباما راه حتى هو يقول لك مشى وما بقاش رئيس شحال هذه، واوباما المغرب. Morocco was the first nation in the world to recognize the United States of America 237 years ago. هذا هو الرئيس ديال امريكا اللي كاين دابا في امريكا رئيس. ودابا شكون اللي عنده التاريخ؟ خطأ. هذا الاعتراف الامريكي دور كاع البارابولات المغرب، خصوصا الى عرفنا ان الرئيس الامريكي داروا في الدقيقة 90، ولا بطريقة اخرى داروا هو خارج من البيت الابيض، يعني غادي في حاله. جاء الاعتراف الامريكي بسياده المغرب على الصحراء المغربية. President Donald Trump's administration for recognizing Moroccan sovereignty over the Western Sahara. وتنضم الينا من منطقة المحبس بالصحراء المغربية.